السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في درس جديد من Level 1 for Beginners، المستوى الأول، مع درس جديد من كورس الفونكس، كورس الصوتيات. بعد ما اتكلمنا في حلقتنا اللي فاتت عن long vowel E وخدنا عليه examples، يا ريت اللي ما شافش الفيديو يرجع لفيديو الحلقة اللي فاتت. إن شاء الله أسيب لكم اللينك بتاع الفيديو في الوصف تحت، يا ريت نشوفه، ويا ريت ما نفوتش أي درس من دروس الكورس ده علشان تبقى ماشي بالترتيب. وطبعا في ناس كمان بتقول ان في الفيديوهات ما بتوصلهمش، ما طبعا ما فعلوش ما فعلوش الجرس، فعلشان كده الفيديوز اكيد مش هتوصل له. ويا ريت كمان اللي ما عملش اشتراك للقناه يعمل اشتراك للقناه وفعل الجرس علشان ان شاء الله كل الحلقات توصله، يبقى ماشي معانا في الكورس ده باستمرار. النهارده ان شاء الله مع فاول ساوند جديد، ايه الصوره اللي قدامك دي؟ ايه الصوره اللي قدامك دي؟ هتقولي دي كار. بالظبط، ده الصوت بتاع النهارده، صوت الآ. آ آ آ، ده الصوت بتاع النهارده اسمه آ. آ لازم، قلت قبل كده، لازم الدروس الفونكس، كورس الفونكس، الفيديوز ما تشوفهاش وخلاص، لا، محتاج انك تشوفها كتير، محتاج انك تسمع الصوت ده كتير، محتاج انك تمارس الصوت ده كتير، لازم تقوله كتير. ما تقولش انا شفت الفيديو وخلاص، لا، لازم الممارسه كتير علشان تقدر تنطق صح. صوت الآ، ممكن الصوت ده يجي لك في اول الكلمه، زي كلمه art، كمان arm، answer، كمان argue، ده في اول الكلمه. طب in the middle، في نص الكلمه، يعني لما تشوف الصوت ده في نص الكلمه، زي father، class، market، hard. في كمان كلمات ممكن تشوف الصوت ده في اخر الكلمه، زي far، car، star. في كلمات عندنا تانية كتير، زي كلمة fast. هتقولي ده بريتش علشان في الامريكان بينطقوها fast. هقول لك كمان وفي البريتش، يعني في اماكن تانية في بريطانيا بينطقوها fast، يعني في الحاجات البريطانية في منها بينطق fast، مش شرط fast. خلاص، بس هي المشهور عن الكلمات دي كلها او النطق ده انه ده نطق امريكان. كلمة فاست، كلمة ستاف، مشهور انها ده نطق امريكان. والمشهور عن البريتش انه زي كلمة فاست، ان صوت ده صوت البريتش، ده صوت في اللهجة البريطاني. دي كلمات تانية ممكن نشوف الصوت ده مع ال والال هنا بتبقى سايلنت، يعني ما بتتنطقش، زي كلمة كاف، كلمة half. ممكن كمان ال AU زي كلمة aunt. وكمان كلمة laugh يعني يضحك، not love. يعني عندنا love يعني يحب، لكن الناس بتخلط ما بين الصوتين دول، ما بين صوت كلمة love وكلمة laugh. في كمان عندك أقول لك 3 كلمات ممكن تكون بتسمعهم لأول مرة بالصوت ده. كلمة can't، هتقولي طول عمرنا بنقولها can't، صح، وهي بريتش بتقولها can't. وفي كمان تاني لهجات كمان في البريتش بتنطقها can't، دي الستاندرد بتاعت البريتش، اللي هي ان الار كمان لما تيجي في اخر الكلمه ما ينطقهاش، زي كلمه كا. امال في الامريكان بقولها كار. في اماكن تانية في بريطانيا بينطقوها كار. كلمه كانت هتقولي طول عمرنا بنقولها كانت، صح، تمام. كانت.
كلمة aunt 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 هتقول لي بنقولها aren't. تمام. في كلمة كمان وكلمة هي كلمة plant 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 بنقولها plant. دي كلها ايه؟ دي كلها الصوت بتاع دي كلها حاجات بريتش، ده نطق بريتش. في كمان كلمة bath bath زي bathroom bathroom. كلمة بنقولها bathroom. تمام. قلت لك ده صوت بريتش، صوت ده صوت بريتش، ولازم يكون بقك فيه مفتوح. ولسانك لورا، يعني بقك فيه مفتوح. لان خد بالك من حاجه، ان الاصوات دي كلها بتعتمد على ان انا بقي مفتوح في المتوسط كده، بقي مقفول علشان تقدر تنطق الكلمات دي صح. فصوت ده بقك ايه؟ بقك مفتوح فيه، الفم مفتوح فيه. ماشي. نيجي دلوقتي لبعض الاكزامبلز، الامثله. ناخد سنتنس فيها الصوت ده. لازم تمارس ده، لازم تمارس ده. Mark has a car in the yard. Mark has a car in the yard. Mark has a car in the yard. Carl and Bart are in the park. Carl and Bart are in the park. Carl and Bart are in the park. Carl went to the large farm. Carl went to the large farm. Carl went to the large farm. ده كده صوت لازم نمارسه كتير، نتمرن عليه كتير. الدروس اللي فاتت لازم تتشاف تاني ونمارسها تاني، ننطق الساوند ده مرة تانية علشان تقدر تنطق صح. اللي قلت لك قبل كده ان الفونكس ما هياش الفيديو بتاعها ما بتشافش مرة وخلاص، ما بتنطقش مرة وخلاص، لا، لازم الممارسة كتير علشان تلاقي نتيجة في الاخر انك بتنطق صح. يا رب تكون الحلقة عجبتنا، وإن شاء الله استنونا في حلقات جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.